تنحي. نحي. توح. شرب الماء، شرب الماء، البيض يلصق في الماء. غيلاس هذه هي الأولى اللي تحبها في حياتك. لا لا. غير مضحك. إيه زعما ما عنديش فيها، زعما بصح ما عنديش. لا ما نكذبش، أنا عندي هاد العفسة ما نكذبش، بصح بكري ماشي دوكا. أما توني حبيت بزاف حياتي كاع حب، حب وعشق، حياتي كاع الرومانسية والحب، حبيت كاع زمان حبيتها نموت على الشباب. أنا قبل ما نتلاقى بك نموت على الشباب كاع، عشقت فيهم وكاع بغيتهم. غالب القلب الأحمر الزين يركب الغمة الغالب. شباب ندير أنا كنت نبغي les beaux garçons. خلاص. راك باغيني نكذب عليك يا حوجي، نموت على les beaux garçons. قال لك وشنو هي الحاجة اللي حبيتي تبدليها في غيلاس؟ كل شيء. À part؟ À part والو، à part تحفيف تاع شعرها، à part تحفيف كل شيء يتبدل. خصنا طولي مليح خوتي، عاود خصنا طولي مليح يعاودنا afro. قلتي نبدل كلشي à part والو، سما ما راح تبدلي والو. بدل كلش à part تحفيفه ما نديرهاش، بدا يخرب لي في ال système. انا غاسل ريق روحك، خمر ريقك دروك، انا ريق روحك ما تخلينيش نبدا شو غادي نبدلها وبدل له حاجة ما عجبتني فيها وكلش نبدلها. ما فهمتش انا، فهمني فهمني، بدي نقول لك في وقت الزعاق يبان الصح. انا راني غادي شي نبدل كلش، وقتاش نبدلها؟ كملتي؟ كملت. OK، قال لك اذا خذ ميات كي تبغي تجاوب وهضر، كي تبغي تجاوب على السؤال رفع صبعك، راني داير لك mute. شنو هو السؤال خوتي؟ والله ما باش بلا mute. السؤال كان نبدلها نهضر. وشنو هو السؤال؟ بعدين قالوا شنو هو السؤال؟ اوه هذا السؤال شباب، جاوبيني على هذا نجاوبك على اي حاجة حبيتيها. خوتي روحوا وسمعوه وقولوا لي، parce que انا ما غاديش نحل mute حتى يجاوب. نعم يا ولدي تفضل. الوداد. لا جاوب. مش نجاوب، اعطيني سؤال. شو غادي نبدلها ونبدل فيها كلش. ها؟ شو غادي نبدلها ونبدل فيها كلش. شكون اللي قال هكذا؟ انت. قلت لك نبدل فيها كلش à part والو، معناتها ما نبدل والو. سؤال تاني. ما خنعتكش.